نيجي بقى للسعر بقى. الطياره الاف 15 ثمنها يجيب لك 1000 طياره درونز. الطياره الواحده الاف 15 تجيب 1000 درون، تمام، قوات جويه كامله. كامله. بالنسبه للوقود، رحله واحده للاف 4 والاف 15 تعمل لك 200 رحله درونز. شوف الفرق والتكلفه. فالنهارده زي ما انت قلت، زي ما حرب اغراق المدمر ايلات غيرت المفاهيم في القوات البحريه، الدرونز النهارده هتغير المفاهيم الكتيره في الدفاع الجوي. في القوات الجويه والدفاع الجوي.